ملوك الحياة البرية. أولاً، الأسد، ملك الغابة، أو بالأصح ملك السافانا. تخيل ملك ينام 20 ساعة في اليوم؟ نعم، هذا هو الأسد. يعيش حياة الملوك بكل معنى الكلمة. ثانياً، الأسد الذكر، دوره بسيط: حراسة العرين وطرد أي أسد غريب. ثالثاً، زئير الأسد قوي لدرجة إنه يسمع من مسافة 8 كيلومترات. يعني لما يزأر كل الحيوانات في السافانا بتسمع وتعرف من الملك.